اهلا وسهلا بكم غالياتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم فيديو يخص كل ام عندها bébé وحابة تنحي له la couche. اسهل طريقه رواحي تشوفيها معايا. طريقتي سهلة وبسيطة وفيها تحدي. من اسبوع ل 15 يوم وليدك يصبح ناشف ويرقد ناشف. الصباح ما تلقايهش فيه pipi حاشاكم، في الليل ثاني يرقد في بلاصتو ناشف ويرقد رايح، وانتي توفري دراهم بزاف. كلاونا les couches هذو، انا vraiment عام مور عام، عام مور عام les couches، والله غير بزاف. 500 الف للشهر نديروها les couches، مع 500 الف لومجة، مع مليون تاع la crèche. الله يبارك، ربي يحفظهم وليداتنا، ربي يقدرنا عليهم. لكن نوري لكم التحدي تاعي كيفاش بديتو، درتو مع ولادي الاخرين. ولادي الاخرين الله يبارك عليهم les garçons. قال لك كاين فرق بين les garçons و les filles. انا عندي des garçons. ولادي الاخرين عام و6 شهور خلاص. ندير تحدي تاع اسبوع والحمد لله. انا مع سكنت في الدار جديدة الحمد لله. النهار الاول خليته دارها في الارض، النهار الثاني دارها في الارض، ما عرفتش واش ندير معاه. نعيط عليه نقول له روح منا روح منا. pourtant الاخرين كي خليتهم يديروها في الارض والفوا ومشات عادي، حتى هما عادوا يقولوا لي نروحوا للتواليت. النهار الرابع كي رحت نشري في واحد الدوزان جدد للدار، شريت هذا الحيبوسه، كل واحد واش يقولها، حيبوسه ولا pot ولا كروانه. المهم هذا الشيء اللي امامكم هو اللي عاونوا باش يدير تحدي نزع الحفاظه. قلت له هذه تاعك وهذه نديرو فيها pipi، وبدينا ندو الحيوانات بالواحد. هو مغرم بالحيوانات تاوعو، يدوشهم يلبسهم كيما راكم تشوفوا، البروسه يمشط لهم يحك لهم ظهرهم. نقول له هيا هاو زعما هذا غوبو، هيا هاو راح يدير pipi. نديه ثما نقول له دير انت ثاني كيما هو. يزيد وليدي مازال ما يعرفش يهضر، عنده 3 ans، بصح يقول كلمات متفرقة ما يقولش جمله. ديتو عند l'orthophoniste، قالت لي normalement مادام راه ينطق كلمات ويحاول يديرهم جمل عادي، قالت لي نزيدو شوية ونشوفوا. قالت لي الا كان عندك وقت جيبيه، وانا والله ما عندي الوقت باش نخرج، ما نقدرش نخرج خاطر بعيدة هي والزوج خدام بعيد. ربي يقدرنا ان شاء الله ويقدر جميع الامهات. المهم فهمتوا باللي الحيوانات هما اللي يروحوا يديروا pipi ثما، والحيوانات هو يحبهم يروح يدير كيما هما. في اسبوع الحمد لله، الاسبوع الاول كان دارها في الليل ودرت له la couche. الصباح مرة اثنين ثلاثة، 3 ايام نلقى la couche ناشفة الحمد لله. مانيش عارفة من عند ربي والله، وكله توفيق من عند ربي. اكيد كي يعود ربي مش حاب انه ييسر لك ويوفقك اكيد راح يصعبها، اكيد توفيق من عند الله تعالى سبحانه وتعالى. وشوفي بطاطا تاع les couches هذه صغيرة 120 ألف، اللي فيها 100 حبة، فيها 40 حبة ب120 ألف، الكبيرة 217 و220 ألف بزاف، فيها 80 قطعة. يا اختي بزاف علينا. اني قلت لك الطريقة، ديري تحدي وما تتراجعيش، وما تجي خارجه الا vraiment كنتي رايحة لكاش دار، حاولي ما تخرجيش هذاك الاسبوع ولا ال10 ايام. ما نخرجش يا سيدي. حنا دارها لنا مرة في la voiture، زعف باباه ونجاسه وقال لي بالك يركب معايا كش واحد والناس راها تصلي. ايه معليش، بصح تحدي، قلنا تحدي. ما خرجتش هذاك الاسبوع، نخرجوا نجري نعاود نجيبو. الى قال لي نديرها برا، مرة واحدة دارها برا في الشورت تاعو ما عرفش ينحيه. المهم هذا هو صديقه المفضل، هذا هو اللي عاونني بزاف. نتوما الى عنده دبدوب ولا صديق مفضل ندوه نحطوه فوق ال pot ونقول له ها وليدي ها هو صديقك راه يديرها. الا عنده خاوتو يقولوا له شوفوا ما راحوا المرحاض راح نديروا pipi، هيا انت شطور، ونصفقوا. واحد النهار قعدنا نضحكوا انا وبابا، نضحكوا نضحكوا، قلنا سبحان الله الهم اللي فينا والمشاكل اللي فينا والزعافات وكلش، لكن فرحنا به كي دار pipi في التواليت حاشاكم، وقلنا نروح للتواليت ودارها ثما الحمد لله. قلت لكم في ظرف اسبوع، même pas اسبوعين، même pas اسبوعين، النهار 13 كان ناشف في الليل وفي النهار. قلت لكم تحدي البيدون والنشاف، قرعه الجافيل وشوية سانيبون، وانتي ربحتي راحتك تاع العام كامل. ابداي même وليدك الصغير، surtout الا ما تخليهش، الا راكي عامله الله غالب، حاولي. لكن الى راكي ماكثه في البيت بزاف عليه عام و6 شهور، بزاف عليه التبذير تاع les couches. اشريها له بنانه ياكلها، اشريها له قرعه يا اختي يشربها، بصح باش تبذير تاع les couches ما تتعبيش. تولفيه يولي يديك للباب تاع المرحاض حتى ما يعرفش يقول لك نروحوا منا نروحوا منا وخلاص. تحد ها هو يقول لي منا نروحوا منا، يعرف يروح منا، مازال ما يتكلمش كيما قلت لكم، ويقول لي كبيرة ولا صغيره. فهمتوا؟ كبيرة ولا صغيره. الى صغيرة يروح لل pot تاعو، الى كبيرة يروح يفتح الباب تاع المرحاض ويقول لي منا منا. الحمد لله، ربي يقدرنا ان شاء الله، ربي يقدر كامل الامهات. ماشي ساهل، احنا رانا تدللنا في les couches. شتو امهاتنا زمان كيفاش كانوا يسوفريو في الشي هذوك التشلالق واللي يغسلوهم وكلش. الحمد لله. المهم قولوا لي الا عندكم تحدي واحد اخر، الا عندكم طريقه واحدة اخرى تنحيو بها les couches. انا وليدي 15 يوم تماما، نهار 13 نهار 14 قلت لكم خلاص ما بقاش موراها. الحمد لله على النعمة ويعطيكم الصحه، نتلاقاو في فيديو واحد اخر. اعطوني تجاربكم حبيباتي.